السلام عليكم، صحة رمضانكم. مرحبا بكم في قناة روتينات عروس جديدة. اليوم راح نشارككم روتين رمضاني، راح نديرو وصفة شباح الصفراء على طريقتي. اذا تحبي بزاف شباح الصفراء باللوز ويجيك غالي، اليوم راح نديروه باصغر كيلة. تشري قيس 20 الف لوز مرحي، وراكي رايحة ديري اروع شباح الصفراء وبشوية لوز وكريات جوز الهند، وبيان سور بصوص ثقيلة ومعسلة. نسحق في الوصفة 3 كيلات جوز مرحي ناعم وكيلة ناقص أسبوع سكر ناعم، ولا ما عندكش سكر ناعم تقدري ديري سكر حبيبات عادي. نكيلوهم في كاس اتاي، خلطتهم وعاود حطيتهم في الرحاية حتى تحصلت على خليط بودرة. لازم السكر يترحى مليح، على هذه درت سكر كلاص. نضيفو زوج صفار بيض بالحبة. لازم نتحصلوا على عجينة تكون متماسكة، وما لازمش تكون تلصق في اليد، وما لازمش تكون تتفتت. نعجنها غير براحة يدي، وهذه هي النتيجة. وهكا تكون العجينه واجده، كي تمسوها بزاف طريه وما تلصقش في اليد. وكي تشوفوها كيما هكا اعرفوا بلي الوصفه ناجحه 100%. جبت طوابع سبيسيال تاع شباح الصفراء، خيرت شكل قلب الهلال دمعه. هنايا لازم نطبعوا شويه باش يخرج لنا الشكل كيما راه، ولازم تكون كل حبه خشينه باش كي طيب ما تذوبش في الزيت. كل شكل خرجت منه حتى 3 4 حبات على حساب الشكل اللي ديروه. انايا هادوما الاشكال شويه كبار، تما داو كميه لاباس بها من العجينه، بصح ولا خيرتوا ديروا اشكال صغار راح تزيدوا تخرجوا اكثر. وكما شفتوا طبعت كامل الاشكال. واللي ما عندهاش هادوما طوابع تقدر تشكل غير بيدها. وهذه هي الكميه اللي خرجت لي غير ب20 الف. درت 14 حبه، كل حبه تعمر العين، كبار ما شاء الله. ونخلوهم ينشفوا شويه من البيض باش نروح نقليهم. الوقت هذاك نكمل نجهز كريات جوز الهند. نسحقوا في الوصفه صفار بيضه، مبشور تاع ليمون، وشويه تاع خميره الحلويات. ونزيدو كيلة تاع جوز الهند، وبنفس الكيلة كيلة تاع حليب بودرة. نعجنو بيان الخليط غير باليد، ولا شفتوه مخصوص زيدوا له حليب بودرة حتى تتلم العجينة وما تلصقش في اليد. نكورو كريات صغار، كل ما كان الحجم تاعهم صغير كل ما جاو شابين في التقديم. هاد الكمية خرجت لي 14 حبة. نتوما ولا حبيتو تزيدوا في الكمية زيدوا شوية حليب بودرة وشوية تاع جوز الهند. ودوكا نقلي اللوز هو الاول حق ما ينشفوا لي شويه كريات جوز الهند. النار تكون قليله، نعقبهم قبل على بياض البيض ونحطهم فوق البابي باش يمتص كامل هذاك البيض الزايد ويحافظوا على شكلهم. القليه نتاعهم على 2 مرات، في كل مره نعقبهم في البيض. وكي نقليوهم الخطره الاولى نخلوهم ينشفوا برك، تما غير ما ندخلوهم في الزيت نشوفوهم بياضو نحيهم نعاود نعقبهم في البيض، ومن بعد باش نقليهم للمره الثانيه ويدوا لون ذهبي. كملت قليت كامل كريات جوز الهند، وباش نحافظوا على الشكل تاعهم كيما راكم تشوفوا ما لازمش خلاص نقيسوهم، غير نحركوا فيهم بهذا الشكل باش يطيبوا من كامل لي كوتي ويجوا طريين وحاكمين ارواحهم. كي نعسلوهم ما يتفتحوا لناش. بالنسبه لي جامي ذاقوهم ولا داروهم، نقول لكم القوام تاعهم يجيو كيما زلابيه، طريين ويقرمشوا، والذوق تاعهم بزاف شباب، ما همش حلوين بزاف، بصح كي يطيبوا مع طاجين الحلو يدو هذيك الحلاوه. تقدروا ديروهم في طاجين الحلو يرفدوا هذيك الحلاوه، ولا اللي مرض بالسكر ويحبوا هكا حاجه غير حلوه شويه تقدروا تاكلوهم كيما راهم مع اتاي كيما لقمه القاضي. ودوكا نوجدوا طاجين الحلو. عندي كيلة تاع فواكه جافه، الزبيب، العينه والمشماش، وبنفس الكيلة نكملوا نكيلو بها الماء والسكر. نحتاجو كيلة تاع سكر وزوج كيلات تاع الماء، وعود صغير تاع قرفه. انا ما نحبوش بصح نتوما ولا تحبوه تقدروا تزيدوه. وديروا مغرفه صغيره تاع مارغرين ونص مغرفه تاع لافان، وتزيدوا نص كاس تاع ماء زهر. كي تشوفوها بدات تغلي احسبوا 25 دقيقه، ولتم ضيفوا لها مغرف تاع عسيله باش تعطيها لون شباب وتجي عاقده. الوقت اللي توجد فيه العسيله نكون ديجا درت الفواكه الجافه في ماء سخون 2 حتى 3 مرات حتى يوليو طريين، ولا كنتي مزروبه تقدري تفوريهم. وهنا بعد ما وجدت العسيله نضيف المشماش والزبيب، اللوز، كريات جوز الهند، والعينه نخليها هي الاخرى باش ما تطلقليش اللون تاعها، وتجي العسيله صفراء وشابه. بعد ما دخلت لهم كامل الحلاوه نحيهم من العسيله، نحطهم في طبسي، والتزيين اختياري. تقدري تزيدي مكسرات، انا درت تزيين بسيط. خرجت لي 2 طباسة كبار كيما هادو، والنص الاخر خبيته. وشوفوا العسيله كيفاش جات عاقده واللون تاعها يشهي. شهيتكم في الجنه. خبيوها، وكل ما تحبوا تحطوا شباح صفرة تاعكم تزيدوا لها شويه العسيله.